السلام عليكم. هل تعلم ما هذا العنصر؟ هذا يستخدم في السيارات أعتقد لتسخين الزيت وهكذا شيء. هذا العنصر يعمل على 12 فولت وهو عنصر مهم جدا يا شباب. انظر ماذا سنفعل به. المتابعة، كيف تعلم بأنه سوف يعمل؟ تأتي بجهاز الأفومتر وتضع على وضعية الصفارة هنا، ثم فقط تضع على الجسم قطب مجس وتضع على أوله أيضا مجس. يجب أن تسمع صوت الزمار هنا في البداية والجسم هكذا. هذا يعني بأنه يعمل. إذا لم تسمع شيء هذا يعني أنه لا يعمل. إذا كان الرأس هذا متسخ بهذا الشكل، يجب أن تقوم بتنظيف الرأس أو بصنفرة الرأس بورق الصنفرة أو بشيء ما حتى ينظف، يصبح يعني يلمع. لو وصلت هكذا فسوف ترتفع حرارتها كثير، بعد دقيقة تتوهج كثيرا، ثم بعد ذلك يتلف هذا الرأس. لهذا السبب يجب أن تستخدم محطة للتحكم بدرجة الحرارة، أي لتتحكم بقيمة الفولت. وعندما يسخن لو تضع القصدير هنا في هذا المكان أيضا غير صحيح وغير مستحب، لأن هذا الرأس غير مدبب وسوف يتأكسد فورا. يجب تغليفه بقطعة نحاس.